السلام عليكم تلاميذ الصف السادس الابتدائي. الدرس الثاني لدينا هو ثانيا أحكام لام للتعريف. تدخل لام للتعريف على الأسماء فقط، لا تدخل على الأفعال، إنما على الأسماء فقط. فيكون لها حكمان: أولا الإظهار القمري، والإظهار القمري هو تلفظ لام للتعريف إذا دخلت على الأسماء التي تبدأ بأحد الحروف القمرية المجموعة في عبارة ابغ حجك وخف عقيمة، وتسمى اللام لاما قمرية وعلامتها السكون. وهذه هي نموذج للأحرف وكيف تلفظ. الأليف أكبر، الأكبر هنا لفظها الأكبر، دخلت عليها اللام الألف فأصبحت لاما قمرية أو إظهار قمري. وهذه الأحرف الباقية هي ابغ حجك وخف عقيمة. ثانيا الإدغام الشمسي. الإدغام الشمسي خلاف الإظهار القمري، تقلب لام للتعريف إلى حرف مماثل للحرف الأول من الاسم الذي يبدأ بأحد الحروف الشمسية الآتية: التاء والثاء والدال والذال والراء والزاي والسين والشين والصاد والضاد والطاء والضاء واللام والنون. ثم يدغم الحرفان وهما لاما للتعريف والحرف الشمسي إذا أصبحان حرفا واحدا مشددا، وتسمى لام للتعريف لاما شمسية. وهنا تفصيل ثاني لأحكام الإدغام، الإظهار القمري والإدغام الشمسي. هذه هي الأحرف، هذا تعريف. الإظهار القمري هو إبقاء للتعريف عندما يأتي بعدها أحد الحروف القمرية المجموعة في الكلمات الآتية: ابغ حجك وخف عقيمة. وهذه تطبيقات على هذه الأحرف جميعها. ثانيا الإدغام الشمسي، وهو حذف التعريف لفظا إذا جاء بعدها من الحروف الشمسية الطاء والثاء والصاد والراء والتاء والضاد والذال والنون والدال والسين والضاد والزاي والشين واللام. وهذه تطبيقات للأحرف كذلك فيها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.